كيف الحال اخو خالد؟ كويس ان شاء الله. انا جيت هنا ما شاء الله متوه. هذا اسمه عبيد الله. وقول له ان شاء الله انت سويت حجامه ان شاء الله يجي كويس 100%. هو اول شفت نتيجه رنين اشياء. انا كلمت انا سويت اول 3 مرة ما يجي فايده. لازم في دكتور كلام عمليه، لكن هذا ما شاء الله متوه. قول ان شاء الله يجي كويس. قول الحمد لله ان شاء الله يجي بعدين كويس. تقریباً شیل کم وقت شیل کتنا ٹائم لگے گا؟ 7 days. هو قول ان شاء الله بعد 1 اسبوع يعني بعد 10 يوم انت سوي مرتان رنين نشا ان شاء الله يجي كويس نتيجه. وبرضه دهن ما شاء الله ظبطوا وهطوا شويه هذا سكين وبعدين ظبط شويه اصل ان شاء الله يجي كويس ان شاء الله سبحانه وتعالى. ان شاء الله سبحانه وتعالى يجي كويس ان شاء الله. انا بس جرب. هو قول انت لازم ظبط فيديو شوف دنيا ان شاء الله. هذا طب نبوي علاج هذا رسول صلى الله عليه وسلم كده. هو قول ان شاء الله. خلا شكرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم الحجامة سنة يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. عليك بالحجامة حجامة ان شاء الله بس سنة علاج طب النبي صلى الله عليه وسلم. ان شاء الله اللہ سبحانہ و تعالی انشاءاللہ شفا یا الحمد للہ رب العالمین.